مبروك مبروك للسوريين، مبروك لجميع السوريين إن كانوا بسوريا وإن كانوا بكل دول العالم، بما إنه نحن من وقت حرب سوريا نشرنا الياسمين بكل الدول الأوروبية. يا جماعة مين سمع آخر خبر؟ مين سمع آخر خبر؟ تعالوا لسمعكم إياه. المبعوث الأمريكي لسوريا توم براك أعلن وقال ممكن لسوريا تكون هي بديل ممكن لسوريا هي تكون بديل مضيق هرمز والبحر الأحمر. فتخيلوا قديش نحن كبار يا جماعة، لك حتى نحن بنرفع يعني ما بكفي انتشرنا على كل الكرة الأرضية من سنة 2011، هلأ صار نحن وقت إنه نحتل العالم. ارفع راسك فوق أيها السوري. اكتبوا لي كم سوري شاف هذا الفيديو ومن وين شفتوا هذا الفيديو، واكتبوا لي تحت رأيكم بالتعليقات. بحبكم كتير، bye. وعلى فكرة تلبكت كتير بالخبر لأن إنه شيء مو طبيعي. مبروك، يعني عن جد نحن فخامة، نحن جيل فخامة يا جماعة. لا تنسوا التعليقات. هلأ bye.